ضيوفنا سي اسماعيل الواد اللي هو le DG نتاع تاها Voyage. مرحبا سي اسماعيل. مرحبا. معنا زاد سي حاتم عزيز اللي هو ال gérant تاع Smartness. صباح النور، مرحبا. صباح النور. معنا زاد مدام مريم بن علي اللي هي cofondatrice نتاع ال startup Smartness. مرحبا لاله. يعيشك وبيك، ميرسي. اللي وصلنا له توا عندنا le chatbot هذايا اللي هو اسمه تاها Bot. Le تاها Bot في تاها Voyage Tunisie في ال page Facebook نتاعنا. Déjà نقول للناس الكل يدخلوا لتاها Voyage Tunisie ويحكيوا معاه. بالحق. يجربوا. يجربوه exactement في Messenger، يحكيوا معاه، يبعثوا له message ولا حاجه وهو يحكي معاهم، يفسر لهم كل شيء. C'est un truc impressionnant، محلاه، c'est sympa aussi كيفاش تحكي معاه، يفسر لك راهو معناها بالكتيبه مش بالكلام، خاطر فما عباد يمشي في بالهم c'est un chat، راهو معناها. اي chatbot، un robot de chat. Un robot اللي هو يحكي، donc يفسر لك كل شيء. راهو c'est مش question il remplace un conseiller de vente. ممكن هذا la différence بينه وبين un conseiller de vente اللي هو ما يتعبش ويفسر لك كل شيء من غير ما يتنرفز، من غير ما يطول باله على الاخر، ينجم يحكي مع برشا عباد و même temps يوصلك حتى لين تعمل réservation، يفسر لك كل شيء. معناها بالحق c'est un truc impressionnant. Chatbot هو un robot agent conversationnel، معناها كما قلنا احنا روبو ينجم يجاوب على العباد، للعباد. نعلموه، معناها نحطوا له les messages نتاع عباد اللي prédéfinis. Prédéfinis اللي جاوبنا عليهم ونعملوا له، نخدموا معناها quelque معناها intelligence artificielle، donc deep learning، يولي هو يعرف كي يجيه message يشبه لل message هذاك يعرف كيفاش يجاوب عليه، فهمت؟ ومع quelques détails scriptés، معناها اللي باش خاطر من هنا ما نجموش نحكيو على open domaine، معناها ما نجموش مثلا exemple ما ينجمش chatbot نتاع voyage يقول لك الرئيس اوباما وقت شد ولا معناها. Donc لهنا لازمنا نعطيوه كما نقولوا نحن des scénarios اللي باش يحكي فيهم ما يخرجش منهم. واضح. Donc واضح، très bien، mais quand même تاها Bot انا دخلت الحقيقه تو مع سي اسماعيل وجربت وحكيت معاه و très sophistiqué، معناها الاجابات والتوجيه نتاعو دقيق. Très simple. و très simple، oui oui، و direct و instantané. كيفاش خممتوا في تاها Voyage؟ Parmi bon تاها Voyage معناتها parmi معناتها les leaders في ال e-tourisme، معناتها تبارك الله والكل، donc يشرفنا باش نخدموا معاه وهما معناتها رحبوا بينا. وبالحق معناتها لقينا سي نصر الدين، معناتها c'est grâce à lui هو اللي عدينا سي اسماعيل. معناتها c'est pas facile باش تلقى شكون باش يفهمها، déjà يقول لك حاجه جديده في تونس c'est pas évident باش يصدقوا déjà، فهمت؟ Donc لقينا شكون يسمعنا، voilà، خدمنا معاهم و c'était sympa. وقتاش بدا ال projet تقريبا الخدمه عليه؟ احنا بدينا en 2017، معناتها ال startup نتاعنا c'était en 2017، تعدينا 2 ans de recherche. En fait l'idée c'est un projet de PFE ingénierie نتاع حاتم، ال recherche نتاعي في الماستر نتاعي. Donc قلنا pourquoi pas، مادام البرا معناتها قاعدين يخدموا فيها و les entreprises معناتها في n'importe quel domaine قاعده تشري في ce genre de solution، quel que soit في ال tourisme ولا في البنك ولا في l'assurance ولا في ال grande distribution، قلنا pourquoi pas حتى احنا زاده ما نخدموش حاجه هذه، surtout que consommateur tunisien معناتها يستعمل برشا فيسبوك. معناتها احنا 12 مليون، فما 7 ملايين على الفيسبوك ومنهم معناتها 3 3 ملايين على الماسنجر، donc يستعملوا ماسنجر على الاخر. Donc انت لهنا اي entreprise قاعده تحط في sponsoring على الفيسبوك ولا تخدم بال page فيسبوك ولا معناتها قاعده تبيع وتشري على en ligne، تنجم زاده تتعدى لل canaux تاع ال marketing conversationnel digital à travers ce genre de solution اللي هو ال chatbot نتاعنا. الحاجه الباهيه زاده اللي مريم وحاتم عملوها اللي يفهم بالدارجه، معناها به مش بالعربي mais بالدارجه، معناها كيما نحكيو ب les SMS العا trois، voilà، dialecte tunisien exactement، اللي هي بالحق باش علموه الشيء هذا. اللي هي معناتها c'est هذيك l'innovation par rapport شنو موجود لبرا، خاطر في فرنسا ولا معناتها في اي بلاد ماكش باش تلقى شكون باش يخدم لك chatbot اللي باش يحكي باللغه نتاعك. هذا هو، كنت باش نسالك انا شنو هي اللغه اللي يفهمها. معناتها فينا شفنا. حسيت بيك. فما حاجه اخرى importante اللي هيك علاش نقول للناس بربي ادخلوا واحكيوا معاه، وادخلوا بالحق برشا واحكيوا معاه في كل شيء، راهو كل يوم يتعلم حاجه. معناها فما حاجات، برشا حاجات جدد، c'est un nouveau-né راهو. معناها بالحق c'est comme un être humain اللي كل يوم نعلموا فيه حاجه. يعني احنا كيف فما حاجات اللي ما يفهمهمش، automatiquement حاتم ومريم كي يروحوا بعد en fait باش يعلموه الحاجات اللي تقالت وهو ما فهمهمش. غدوه باش يصبح يعرفهم. donc avec le temps توا باش يتعلم برشا حاجات، باش يولي sophistiqué اكثر. هو d'ailleurs توا معناها il est là ويفسر وكل، mais كل يوم نعلموا كلام جديد، كل يوم نعلموا حاجة جديده. surtout مع les produits نتاعكم اللي variés وكل مرة عندكم un nouveau produit. هي l'idée انه زاد يكون personnalisé. Donc انت لهنا باش تحس اللي l'agence de voyage، voilà، باسمك انت، بيحكي معاك، يعرف déjà l'historique، شنو حكيتو قبل، شنو يعرف، معناتها يعرف شنو ال choix نتاعك. انت مغروم بتركيا مثلا، ديما تلوج est-ce que فما des offres، est-ce que شنو les prix في تركيا. شو يطلع لك، يجيك يحكي لك، هو يت propose، يولي proposer عليك. وفما زاد ال partie نتاع ال fidélisation، معناتها لهنا بعد ما يمشي لل voyage، donc يولي يتبع معاه وين مشى، عمل، et cetera. ولا معناها فما suivi زاد. donc كيما قلت لك parcours client من avant l'achat، في l'achat et après achat. حتى l'après-vente. merci على l'invitation. ونحب نقول بالحق معناها باهي نزيد نعاود كلامك وائل، ادخلوا شوفوا جربوه على le chatbot نتاعنا، le Tahabot، à essayer، à voir en même temps. زاد شوفوا les programmes نتاعنا، توا جاية الساعة نتاع مارس وكل، ونعرف بعد stress نتاع les examens وكل، جاي ال vacances scolaires، donc ادخلوا شوفوا les programmes نتاعنا حتى à travers Tahabot في ال page Facebook نتاعنا. نحكي على une nouveauté زاد chez Taha Voyage اللي هي en fait le programme الاردن اللي عملناه. c'est à découvrir vraiment، c'est un pays sympa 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 على الاخر. انا برشا. c'est à voir، بالحق c'est magnifique. ادخلوا شوفوا. ما تنساو زاد les réservations d'hôtel، les voyages organisés الكل، en fait ال gamme اللي عندنا الكل. مرحبا بكم، تفضلوا شوفوا، ديما Taha Voyage elle est là pour vous. يعطيك الصحة سي اسماعيل. سي حاتم. نشكروا طه Voyage اللي امن بينا واعطانا الفرصة هذيا. معناها مش من الساهل société تخمم في les jeunes وتعاون les jeunes كما عملوا معنا طه Voyage. اللي فرحتونا انتم. عايشك عايشك. ونقدم تحية لامي ودارنا وناس. مدام مريم. انا زاده باش نشكر العباد اللي عاونونا الكل، اللي يخدموا معنا زاده، معناتها مش كان احنا كهو موجودين، voilà، احنا équipe كامله. j'invite العباد باش يتستيو Tahabot، واللي يحس اللي عنده ce genre de problème تاع disponibilité، واللي ما ينجمش يجاوب معناتها على les messages على الفيسبوك وما عندوش معناتها ال possibilité هذايا، ينجم يخمم باش يعمل chatbot. Voilà.